هو بكام ده؟ هو في ايه؟ هو كل واحد يجي يفتح لي حاجه ويقول لي حسابها كام؟ مش هبيع انا يا ست. ليه يا عم مش هتبيع ليه؟ ما انت لازم تبيع عشان تكسب فلوس وتدفع فلوس الايجار. مالك انت ادفع فلوس ايجار ولا ما تنيلش؟ حتى انا اصلا مش متاكد اذا كان الكشك ده بتاعه ولا لا. مالك يا عم متعصب كده ليه؟ ما انت لازم تبيع عشان تدفع ايجار المكان. انت مالك يا ست؟ انا فاتحها كده يا ست عشان اقعد فيها، مش هبيع انا، مالكيش دعوه. خلاص يا عم براحتك. كام فلوس الشيبس ده؟ ما مكتوب عليه يا اختي 10 جنيه. يا خساره يا عم معيش فكه. يا مصطفى تعالى حاسب لي. معناش فكه، خد بالباقي الباقي. انا غلطان ان انا حطيت نفسي مع عيل صغير برضه. بص يا حبيبي، انا هاخد كل اللبان اللي معاك ده عشان اخلص. ماشي يا عمو مفيش مشكله، بس انت هتاخد مني اللبان بكام؟ بكام ايه؟ انت هتسمسر؟ انا زي ما اديتهولك هاخده. لا يا عم وانت مش عايش معانا في الدنيا ولا ايه؟ ده الدهب عمال بيعلى والدولار عمال بيعوم والفلوس عماله بتغلى. الفلوس عماله بتغلى؟ بقول لك ايه، خد ال 100 جنيه دي وهات اللبان اللي معاك ده وامشي من هنا، وخد البت اللمده دي معاك. يلا يلا يا رضوى، شفت بقى مين اللي واقع في سنه النهارده؟ انت عيل مالكش حل، جاتك مصيبه تاخدك. خلص الوقت خلص. 3 2 1. شفت بقى مين اللي واقع في سنه؟ 3 2 1. يلا معلش.